إيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: يوم تأتي كل نفس تجادل تخاصم وتحتج عن نفسها بما أسلفت من خير وشر مشتغلا بها لا تتفرغ إلى غيرها، وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. روي أن عمر بن الخطاب قال لكعب الأحبار: خوفنا. قال: يا أمير المؤمنين، والذي نفسي بيده لو وافيت يوم القيامة بمثل عمل 70 نبيا لأتت عليك ساعات وأنت لا تهمك إلا نفسك، وإن لجهنم زفرة لا يبقى ملك مقرب ولا نبي مرسل منتخب إلا وقع جاثيا على ركبتيه، حتى إبراهيم خليل الرحمن يقول: يا رب لا أسألك إلا نفسي، وإن تصديق ذلك الذي أنزل الله عليكم يوم تأتي كل نفس حتى إبراهيم إلا وقع جاثيا على ركبتيه، حتى إبراهيم خليل الرحمن يقول: يا رب لا أسألك إلا نفسي، وإن تصديق ذلك الذي أنزل الله عليكم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها. وروى عكرمة عن ابن عباس في هذه الآية قال: ما تزال الخصومة بين الناس يوم القيامة حتى تخاصم الروح الجسد، فتقول الروح: يا رب لم يكن لي يد أبطش بها، ولا رجل أمشي بها، ولا عين أبصر بها. ويقول الجسد: خلقتني كالخشب ليست لي يد أبطش بها، ولا رجل أمشي بها، ولا عين أبصر بها. فجاء هذا كشعاع النور، فبه نطق لساني وأبصرت عيني ومشت رجلي فيضرب الله لهما مثلا: أعمى ومقعد دخلا حائطا فيه ثمار، فالأعمى لا يبصر الثمر والمقعد لا يناله، فحمل الأعمى المقعد فأصاب من الثمر فعليهما العذاب. قوله تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة، يعني مكة، كانت آمنة لا يهاج أهلها ولا يغار عليها. فحمل الأعمى المقعد فأصاب. المقعد المعوق اللي ما يتحرك، واحد ما يمشي، الأعمى حمله وأخذه. نعم. مطمئنة قارة بأهلها لا يحتاجون إلى الانتقال للانتجاع كما يحتاج إليه سائر العرب، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يحمل إليها من البر والبحر نظيره، يجبى إليه ثمرات كل شيء. فكفرت بأنعم الله، جمع النعمة، وقيل جمع نعماء، مثل بأساء وأبؤس مثل بأساء وأبؤس. فأذاقها الله لباس الجوع، ابتلاهم الله بالجوع 7 سنين، وقطعت العرب عنهم الميرة وقطعت العرب عنهم الميرة بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى جهدوا فأكلوا العظام المحرقة والجيف والكلاب الميتة والعهن، وهو الوبر يعالج بالدم، حتى كان أحدهم ينظر إلى السماء فيرى شبه الدخان من الجوع. ثم إن رؤساء مكة
كلموا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا: هذا عاديت الرجال، فما بال النساء والصبيان؟ فأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم للناس بحمل الطعام إليهم وهم بعد مشركون، وذكر اللباس لأن ما أصابهم من الهزال والشحوب وتغير ظاهرهم عما كانوا عليه من قبل كاللباس لهم. والخوف يعني بعوث النبي صلى الله عليه وسلم وسراياه التي كانت تطيف بهم بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم محمد صلى الله عليه وسلم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. يحذر الله تبارك وتعالى في هذه الآية من اليوم الآخر، يوم الفزع الأكبر، حين تنشغل كل نفس بنفسها ولا تلتفت لغيرها، كما قال تعالى: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. قال تعالى: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وقال تعالى: يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ولهول الموقف شدته حتى الأنبياء الكرام عليهم السلام ينشغلون بأنفسهم، كما جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا سيد الناس يوم القيامة. هل تدرون مما ذلك؟ يجمع الله الناس الأولين والآخرين في صعيد واحد، يسمعهم الداعي وينفذهم البصر، وتدنو الشمس فيبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون، فيقول الناس: ألا ترون ما قد بلغكم؟ ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم؟ فيقول بعض الناس لبعض: عليكم بآدم أبو البشر. فيأتون آدم عليه السلام فيقولون له: أنت أبو البشر، خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ما ترى إلى ما قد بلغنا؟ فيقول آدم: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإنه قد نهاني عن الشجرة فعصيته، نفسي نفسي اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى نوح. فيأتون نوحا فيقولون: يا نوح، إنك أنت أول الرسل إلى أهل الأرض وقد سماك الله عبدا شكورا، اشفع لنا إلى ربك، لا ترى إلى ما نحن فيه؟ فيقول: إن ربي عز وجل قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإنه قد كانت لي دعوة دعوتها على قومي، نفسي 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 اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى إبراهيم. فيأتون إبراهيم عليه السلام فيقولون: يا إبراهيم، أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى إلى ما نحن فيه؟ فيقول لهم: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإني قد كنت كذبت 3 كذبات، نفسي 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 اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى موسى. فيأتون موسى فيقولون: يا موسى، أنت رسول الله، فضلك الله برسالته وبكلامه على الناس، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى إلى ما نحن فيه؟
فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإني قد قتلت نفسا لم يؤمر بقتلها، نفسي نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى عيسى بن مريم. فيأتون عيسى فيقولون يا عيسى أنت رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وكلمت الناس في المهدي صبيا، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى إلى ما نحن فيه؟ فيقول عيسى إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله قط ولن يغضب بعده مثله، ولم يذكر ذنبا، نفسي نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم. فيأتون محمدا فيقولون يا محمد أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وخاتم الأنبياء، وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى ما نحن فيه؟ فأنطلق فآتي تحت العرش فأقع ساجدا لربي عز وجل، ثم يفتح الله علي من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي، ثم يقال يا محمد ارفع رأسك، سل تعطى، واشفع تشفع. فأرفع رأسي فأقول أمتي يا رب، أمتي يا رب، أمتي يا رب. فيقال يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليه من الباب الأيمن من أبواب الجنة، وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. ثم قال والذي نفسي بيده إنما بين المصراعين من مصاريع الجنة كما بين مكة وحمير، أو كما بين مكة وبصرى. وعن كعب الأحبار من طريق شريح بن عبيد الحضرمي كما ذكر البغوي رحمه الله وغيره، قال كنت عند عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال خوفنا يا كعب، فقلت يا أمير المؤمنين أوليس فيكم كتاب الله وحكمة رسوله صلى الله عليه وسلم؟ قال بلى ولكن خوفنا. قلت يا أمير المؤمنين لو وافيت القيامة بعمل 70 نبيا لازدريت عملك مما ترى. قال زدنا. قلت يا أمير المؤمنين لو فتح من جهنم قدر منخر ثور بالمشرق ورجل بالمغرب لغلى دماغه حتى يسيل من حرها. قال زدنا. قلت يا أمير المؤمنين إن جهنم لتزفر زفرة يوم القيامة لا يبقى ملك مقرب ولا نبي مرسل إلا خر جاثيا على ركبتيه، حتى إن إبراهيم خليله لا يخر جاثيا على ركبتيه فيقول ربي نفسي نفسي لا أسألك إلا نفسي. فأطرق عمر مليا فقلت يا أمير المؤمنين أوليس تجدون هذا في كتاب الله؟ قال كيف؟ قال قلت قول الله تعالى في هذه الآية يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وقد صح الخبر في مجادلة النفس عن نفسها في الحديث الذي رواه مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك فقال هل تدرون مما أضحك؟ قال قلنا الله ورسوله أعلم. قال من مخاطبة العبد ربه يقول يا ربي ألم تجرني من الظلم؟ قال يقول بلى. قال فيقول فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهدا مني. قال فيقول كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا وبالكرام الكاتبين شهودا. قال فيختم على فيه فيقال لأركانه انطقي. قال فتنطق بأعماله. قال ثم يخلى بينه وبين الكلام. قال فيقول بعدا لكن وسحقا فعنكن كنت ناضل. والناصب اليوم في قوله تعالى يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها، الناصب اليوم هنا إما الظرفية بالارتباط بالآية السابقة في قوله تعالى إن ربك لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها، أو الاستئناف على تقدير فعل محذوف تقديره اذكر يوم تأتي أو أنذرهم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها، ولعله الأرجح من الإعرابين. وقوله جل وعلا وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون
يبين سبحانه عدله التام، فهو لا يظلم الناس شيئا، كما قال تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال تعالى: فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال تعالى: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وقال تعالى: وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. وقال تعالى: ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. ثم قال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. كان من فضل الله ومنته على أهل مكة أن أرغد عيشهم وآمنهم من الخوف، كما قال تعالى ممتنا عليهم: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومكن لهم هذا الحرم الآمن الذي يعظمه الناس ويعظمون أهله ويرون بأن لهم فضل المكان ورعاية الحرم، كما قال تعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. وقد كانت العرب يتخطف بعضها بعضا ولا يأمنون على مال ولا على أهل، وانعدام الأمن انعدام للعيش الرغيد والحياة المطمئنة. ثم إن الله عز وجل أكمل لهؤلاء القوم قوم مكة نعمه العظيمة بالنعمة الكبرى والمنة العظمى بإرسال هذا الرسول الكريم الخاتم صلى الله عليه وسلم منهم، فبدلوا هذه النعمة العظيمة بالكفر، كما سبق معنا في سورة إبراهيم عند قول الله عز وجل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. أن المقصود بهذه الآية أهل مكة، أن المقصود بها أهل مكة، كما قطع بذلك حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. لذا فإن أكثر المفسرين على أن المقصود هنا في قوله تعالى: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة، أن المقصود بالقرية هنا هي مكة. وقد جاء هذا عن ابن عباس من طريق العوفي قال هي مكة، وكذلك روي عن مجاهد من طريق ابن أبي نجيح قال مكة. ألا ترى إلى قوله: ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب. وكذلك قال قتادة هي مكة، وكذلك قال مقاتل بن سليمان وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم، كلهم قالوا إنها مكة. وهناك من قال إنها المدينة وهو قول ضعيف، ولعل من قال بهذا القول أخذ بقول حفصة رضي الله عنها إنها المدينة. وقد قال الحسن البصري رحمه الله في هذا الأثر المروي عن حفصة بقولها إن المدينة، فقال رحمه الله: أما ما يروى عن حفصة أنها قالت هي المدينة فذلك على سبيل التمثيل لا على وجه التفسير. فقد روى سليم بن عنز قال: صدرنا من الحج مع حفصة رضي الله عنها وعثمان محصور بالمدينة، فرأت راكبين فسألتهما عنه أي عن عثمان رضي الله عنه، فقال: قتل. فقالت: والذي نفسي بيده إنها للقرية
تعني المدينة التي قال الله تعالى في كتابه: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. تعني حفصة رضي الله عنها أنها كانت مستقيمة في أيام الرسول صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر، ثم وقعت بعد ذلك في عهد عثمان فتنة الخوارج، فقتلوا عثمان رضي الله عنه ودخلوا عليه وقتلوه ومصحفه على صدره رضي الله عنه وأرضاه، فاختل الأمن وحصل الهرج في ذلك. ولا يمكن أن تكون المدينة هي المقصودة بالآية، لأن هذه الآية في سورة النحل مكية ولم تكن المدينة بعد، فالآية كما قال جمهور المفسرين إنما هي في المدينة. وأما قول حفصة فإنه على سبيل التمثيل كما قال الحسن رضي الله عنه. وقوله جل وعلا مطمئنة، الاطمئنان هو قدر زائد على الأمن، يعني وأعظم من الأمن أن يكون مطمئن الإنسان، وهذا قد حبى الله به مكة دون غيرها، فيها الاطمئنان الشديد حتى يضرب المثل بالأمن والاطمئنان فيها، فيقال آمنوا من حمام مكة، حتى الحيوان والطير يأمن فيها أمنا عظيما واطمئنانا شديدا فلا يهيج. فتجدون أن الطير والحمام يأتي بين يدي الناس وعند أرجلهم لا يهيج أحد، هذا كله من الأمن الذي حبى الله والطمأنينة الذي حبى الله بها هذا الحرم الذي امتن الله عز وجل به على أهل مكة فيما سبق من آيات: ولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. وقوله تعالى يأتيها رزقها من كل مكان، أي يجلب إليها، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، أي يجلب إليها الأرزاق من المطاعم والمشارب واللباس وغيره من كل مكان من الأرض، كما قال تعالى: وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولقد دعا لها الخليل إبراهيم عليه السلام، فقال جل وعلا: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وقال أيضا: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وقوله تعالى فكفرت بأنعم الله، الكفر هنا الجحود والإعراض، وقد كفرت هذه القرية التي هي مكة على الصحيح بأعظم نعمة وأجل منة من ربها عليها ببعث هذا الرسول صلى الله عليه وسلم منهم، فقابلوه بالعصيان وبدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، كما تقدم في سورة إبراهيم: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. قال ابن عباس: هي مكة. واختلف أهل العربية في مفرد أنعم في قوله تعالى فكفرت بأنعم، هل هو جمع نعمة أو جمع نعم أو نعمة؟ على القولين فيهما، قيل أنها جمع نعمة وقيل جمع نعم، حتى قال ابن قتيبة رحمه الله: ليس قول من قال هو جمع نعمة بشيء، لأن فعله لا تجمع على أفعل، وإنما هي جمع نعم، يقال يوم نعم ويوم بؤس، ويجمع أنعما وأبؤسا، كما قال الشاعر: وعندي قروض الخير والشر كله فبؤس لذي بؤس ونعم بأنعم. ولعل هذا هو الراجح بأن أنعم في قول أنعم هنا أنها مفردها نعم
وليس نعمة. لماذا رجحوا ذلك؟ لأننا إذا قلنا إن أنعم جمع نعمة فهو من جموع القلة. أنعم يعني جمع نعمة، أنعم يكون جمع قلة، كأبحر جمع بحر جمع قلة، أبحر وأعبد هذه كلها جموع قلة، أوزان جمع القلة. وهل نعم الله فيها قلة؟ ليس فيها قلة، فهي في الكثرة بالمكان الأوفى، فليس في نعم الله قلة. فيترجح قول ابن قتيبة رحمه الله أنها جمع نعم وليس جمع نعمة. وابن قتيبة رحمه الله من أئمة العلم واللغة ومن فقهاء اللغة ومحققيها. وقوله تعالى فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون، قوله فأذاقها أي أذاق أهلها، وهذا من المجاز كما سبق معنا القول أن المجاز واقع في القرآن كعند قوله كما قال تعالى واسأل القرية، وهذا سبق معنا عند تفسير هذه الآية من سورة يوسف. وفي هذه الآية من الإشارات البديعة والاستعارات البليغة ما يدهش الفصحاء ويأخذ بلب البلغاء، فاستعار الذوق لللباس، واستعار اللباس للجوع والخوف، فاكتملت الآية بأجمل صورة وأرشق عبارة. فما أعظم هذا الكتاب العزيز وأجمل بنيانه. قد قال الله سبحانه ثم إن علينا بيانه، فهو من البلاغة والبيان الشيء العظيم، هذا القرآن العظيم. فجمعت هذه الآية استعارات جميلة، فأذاقها الله لباس الجوع والخوف، فجعل الجوع والخوف يذاق، وجعل الجوع والخوف يلبس. وقد دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهل مكة كما جاء في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم أعني عليهم بسبع كسبع يوسف، فأخذتهم سنة وجوع أكلوا فيها العظام والميتة من الجهد، حتى جعل أحدهم يرى ما بينه وبين السماء كهيئة الدخان من الجوع. وأما الخوف فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. الخوف هنا أصابهم الخوف الشديد من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سراياه، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما هاجر إلى المدينة واستقر بها بدأ في بعث السرايا ومناوشة هؤلاء الكفار، حتى خرج هو بنفسه صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر لينال العير. قد ذهبوا لهذا قصدهم، لكن الله عز وجل أراد أمرا آخر. فالخوف هنا الذي ذكره الله عز وجل هو ما يصيبهم من الخوف الشديد من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سراياه التي يبعثها لتصيب منهم ومن قوافلهم، لا سيما بعد وقعة بدر الكبرى التي أصاب منهم المسلمون إصابة بليغة، فلم يزل الخوف فيهم حتى زالت دولتهم وقوتهم بإظفار الله رسوله صلى الله عليه وسلم عليهم وفتح مكة. وقد جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم، فسر القارعة هنا قال بسرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقوله أو تحل قريبا من دارهم قال بجيش رسول الله، يعني بالجيش الذي يأتي به الرسول صلى الله عليه وسلم. وقوله بما كانوا يصنعون يعني أن هذا كله بسبب صنيعهم الفاسد من تكذيب رسول الله صلى الله عليه وسلم وصد الناس عن سماع الحق،
فأوقعوا بأنفسهم وقومهم البوار والخسار. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. ثم قال تعالى: ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. الضمير هنا يعود إلى القرية المضروب بها المثل وهي مكة، بل إن مما يرجح أن مكة عود الضمير عليها، كما سبق من قول مجاهد رحمه الله: هي مكة ألا ترى، إلى قوله: ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب. فالضمير هنا يعود على القرية التي هي مكة، والرسول من هو؟ هو محمد صلى الله عليه وسلم، وهو منهم من قريش، فكذبوه فقابلوه بالتكذيب والعصيان فأخذهم العذاب. وقد بعث فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم كما سبق معنا، يعرفونه ويعرفون نسبه وصدقه وأمانته، حتى كانوا يسمونه ويلقبونه محمد الأمين قبل بعثته صلى الله عليه وسلم. لكن لما جاءهم بتوحيد ودعاهم إلى توحيد الله كذبوه وأخرجوه بأبيه هو صلى الله عليه وسلم، بأبيه هو وأمي صلى الله عليه وسلم، أخرجوه من هذه البلدة مكة، كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لما أخرج من مكة: ما أطيبك من بلد وأحبك إلي، ولولا أن قومي أخرجوني منك ما خرجت، لكنه أخرج، كما قال الله تعالى فيهم: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وقوله جل وعلا: فأخذهم العذاب، إما بالجوع والشدة والقحط الذي أصابهم بعد دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم، بعد أن دعا عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم بأن تأخذهم السنين، ودعا عليهم سنين كسني يوسف، يعني 7 سنين. وإما بالخوف والقتال الذي سلط الله به أيدي المؤمنين من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، النبي والصحابة رضي الله عنهم، لتعذيب الكافرين، كما قال تعالى: قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. وهو الراجح في تفسير قوله تعالى من سورة ألف لام ميم السجدة: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. فالعذاب الأدنى هو العذاب بأيدي المؤمنين في الجهاد في سبيل الله، كما حصل للكافرين في بدر وأحد وغيرها. وقوله تعالى: وهم ظالمون، أي إنهم واقعون في الظلم مستمرون عليه، لم يرعوا ولم يتوبوا ويؤمنوا، كما قال الله تعالى عنهم وأمثالهم من الكافرين: فهؤلاء إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون، نسأل الله العافية. ثم قال تعالى: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. يأمر الله تعالى عباده المؤمنين بالأكل مما أحل الله من الطيب، وهذا الأمر للمؤمنين قد أمر الله به المرسلين، كما جاء في الحديث: يا أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يده إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ يعني فكيف يستجاب لذلك؟ نسأل الله أن يغنينا بحلاله عن حرامه. وقوله
واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون، يعني أن المستحق للشكر هو المنعم بهذه النعم العظيمة، وهو المعبود بحق سبحانه، فلا يصح أن تصرف العبادة لغيره. ثم قال تعالى: إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. لما أباح الله لعباده الطيبات، بين هنا في هذه الآية المحرمات التي حرمها الله على عباده كالميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، وهو ما ذبح لغير الله، كما قد يذبح للأصنام والأنصاب مما كانت الجاهلية تفعله. وقوله جل وعلا: فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم، يعني من ألجأته الضرورة ووقعت به الحاجة الشديدة، فقد أباح الله له أن يأكل من ذلك مما هو محرم ما ينقذه من الهلكة، يعني يأكل بالقدر الذي ينقذه، كما قال ابن عباس رضي الله عنهما: قال لا يشبع منه، يعني لا يأكل حتى يشبع من هذه المحرمات. فإذا إذا اضطر إنسان فإنه يأكل غير باغ ولا عاد، إنما يأكل ما يقيم أوده ويدفع عنه الهلاك. فإذا فعل ذلك ولم يتجاوز فإن الله عز وجل يعفو عنه هذا الأمر ولا يأثم في فعله، فإن الله عز وجل قد عفى عن المضطر في هذه الآية وفي غيرها من الآيات: فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فإن الله عز وجل من فضله ورحمته أنه يغفر ما قد يقع من الإنسان من عند الحاجة والضرورة، فيقدم عليه من أكل الميتة أو أكل المحرمات هذه عند الحاجة، كمثل مثلا من كاد أن يهلك بسبب الجوع فأدركته المسغبة والجوع فأكل من هذه الميتة أو المحرم، أو مثلا لو أنه غص وليس عنده إلا شيء محرم مثل فإنه شرب منه فحتى يزول عنه هذه الغصة التي قد يهلك بها، فإن هذا يجوز له، قد يضطر إلى ذلك. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فقد قيده الله بعدم البغي وألا يعود إلا إذا وقعت فيه هذه الحاجة وهذه الضرورة. ثم قال بعدها: فإن الله غفور رحيم. فالله عز وجل غفور رحيم، يعفو ويتجاوز عن عباده عندما تضطرهم الحاجة. ونقف على قوله تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.